اخر طفل باكر ضروري. اي عيني. لقاح ال BCG، ما ملقح ولا لقاح، ماشي؟ هذا الصغير. ادري. وهذا اعطيتك موعد شهر هم تجي. اي اهم شيء ذاك ابو ال7 اشهر تجيبه. هذا اذا ما تلقحوهم يعني ها راح تتاذوهم. ادري صحيح. حتى لو عندك شغل فرغ نفسك، خاصة ابو فرغ نفسك يوم بالشهر تلقحوهم. جديدة اللي ما مسوين ولا ولا. يلا يوسف. 5 سنوات. لك انت دراجي، انت سبع، انت مو دراجي. لا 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 لا، لا تضربه، لا، بس اعطيني اياه، عوفه. اي جيبي لي مواليد، خلاص دا اسوي لك كار. هات هات. هات وين؟ لا ما توجع. يلا جيب لك. ها ها ها، هذا مال يوسف هم على الموعد شهر، وين ذاك اخوه؟ مو تنسى ما عندك. ولك مسكين. هذه.